الله وبركاته. معكم العراقي من قناة سمارت وورلد اي كيو. اليوم عندنا مقارنة بين السامسونج جالكسي اس 2 والسامسونج جالكسي اس 3. مقارنة بسيطة ما راح نطول فيها. بالنسبة للسامسونج جالكسي اس 2 هذه الشاشة الرئيسية. عندنا من هنا زر الهوم، زر الباور، زر الإيديت، الكاميرا الأمامية. من الجانب عندنا زر التورن اوف. من الخلف عندنا كاميرا 8 ميجا بكسل مع الفلاشر، وعندنا من هنا مكان للهيدفون. من الجانب عندنا رفع الصوت وخفضه. هذا بالنسبة للسامسونج جالكسي اس 2. بالنسبة للسامسونج طبعا نلاحظ خفة وزنه أثقل وشكله مو يعني ذاك الشيء. بالنسبة للسامسونج جالكسي اس 3 نلاحظ هذا شكله. هنا زر الهوم، زر الباك، زر الإيديت، الكاميرا الأمامية، ومن هنا زر التون اوف، من هنا أو زر يعني يطفي الجهاز. من هنا عندنا الكاميرا 8 ميجا بكسل، فلاشر، سماعة، هيدفون، تعية الصوت وخفضه. هذا بالنسبة للجالكسي اس 3. طبعا بالنسبة للجالكسي اس 2 نلاحظ بالجيل 3.5 نلاحظ اتصال فيديو، جي بي اس، جوجل مابس. نلاحظ قياس الشاشة 3.7 في 2.2 انش. عندنا نلاحظ دقة العرض 800 في 480. نلاحظ كثافة الشاشة 217. بالنسبة للوزن 116 جرام بشكل تقليدي. بالنسبة اتصال صوتي غير مبرمج، لمس وغيره. اسم نظام التشغيل اندرويد، اصدار النظام 2.3، واجهة التفاعل تاتش ويز 4، سرعة المعالج 1.2. ذاكرة رام 1 جيجا بايت. الكاميرا 2448 في 3264 فيديو صغير اللي هو الفلاش. دقة الكاميرا الأمامية 2 ميجا بكسل، وعندنا التصوير الفيديو 1080 في 1920. لاحظ يعني يكون عالي شوي. لقطة الفيديو 30 لقطة. بالنسبة للوسائط متعدد الوسائط. وبالنسبة للتوصيل سالفة صور اي. بالنسبة للتوصيل بلوتوث والعامل اليو اس بي. بالنسبة للذاكرة 32 جيجا بايت. عندنا مايكرو اس دي. سعة الذاكرة في 16 و32 وفي 64. جت لك رسالة على الفيسبوك. الفيسبوك يا اخي نسجل والغباوة. زين. نرجع للاس 3. بالنسبة للاس 3 رباعي النواة، تردد 1.4. المعالج عفوا الذاكرة 1 جيجا بايت. بالنسبة للشاشة 4.8 من نوع سوبر أمولد اتش دي بدقة 720. يعني هسه اذا قلنا مقارنة بين الجالكسي اس 2 والجالكسي اس 3 الكاميرا ايه احسن؟ طبعا الاس 3 ما اعتقد اكو شيء. بالنسبة للذاكرة اكو 16 و32 و64. بالنسبة للكاميرا 8 ميجا بكسل اللي هي الخلفية، وبالنسبة للأمامية 1.9. طبعا نلاحظ الاس 3 بالكاميرا افضل. بالنسبة للشبكة اتش اس بي اي راح يتزود، و42 ميجا، ودعم للشبكات الجيل الرابع 4G، وايضا الواي فاي. ايضا بلوتوث من الفئة الرابعة 4.0. هذه اعتقد يعني اغلب الامور عن الجهازين. بصورة ملحوظة رسالة على الفيسبوك. رسالة على الفيسبوك. بالنسبة للجهازين نلاحظ يعني بصورة واضحة أن الاس 3 متقدم على الاس 2. عفوا نسينا نذكر أن البطارية للاس 3 أكبر من بطارية الاس 2. نلاحظ أن حجم الاس 3 أغلبه بسبب البطارية، يعني إذا نزل البطارية أخف من الخفيف يصير مصطلح. بالنسبة التصوير عادي، يعني اس 3 متقدم. بالنسبة للشاشات شاشة الدقة أفضل. شاشة الدقة أفضل يا أخي فيك فوق رسالة على الفيسبوك.
الدقة أفضل، التصميم أفضل، انسيابي أكثر، عملي، نقدر نقول عملي. راحتك بس هذا. زين. بالنسبة للصوت الاس 3 يغلب الاس 2. بالنسبة يعني هسه انا راح اضل نحكي قد خلي الناس تشوف. المهم يعني هاي الجهازين تشوفون يعني هاي مقارنة بسيطة من فريق سمارت وورلد اي كيو من قبل العراقي طبعا. ارجو منكم طبعا المصور، لا ننسى المصور رسالة الفيسبوك يوسف نوع يعني بصراحة سد الموضوع. أول رسالة شو اسمه لا تنسون لايك والسبسكرايب والفيفورت. أهم شي رجاء يعني لا تبعون ما تغالسون، رجاء اعطونا لايك للصفحة. طبعا هاي إذا عجبتكم لايك ديسلايك آراءكم عادي. شكرا على المتابعة، بس سلام.